عصر ما بعد العمل، هل انتهى زمن الوظيفة؟ خليني أقول لك الحقيقة بشكل مباشر. الوظيفة بالشكل اللي احنا عارفينه بتختفي قدام عينينا، مش بسبب أزمة لكن بسبب تطور. ال ASI بقى قادر ينفذ، يحلل ويقرر بكفاءة أعلى من أي نظام بشري تقليدي، وده معناه إن مصدر الدخل القديم بيتآكل بهدوء. السؤال هنا مش هتشتغل إيه؟ السؤال هتعيش إزاي في عالم الشغل فيه بقى اختياري مش إجباري. متابعينا الأوفياء، تحياتي. أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر AI ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. النهاردة بنتكلم عن واحد من أخطر التحولات في تاريخ الاقتصاد، نهاية نموذج الوظيفة التقليدية وبداية عصر جديد. القيمة فيه مش مرتبطة بعدد ساعات العمل، لكن بقدرتك على خلق قيمة حقيقية باستخدام الذكاء. خلينا نفهم احنا رايحين على فين. لو حابب تعرف هل فعلا الوظائف هتختفي ولا هتتغير بس؟ ايه المهارات اللي هتخليك تفضل مطلوب في عصر الذكاء؟ والسؤال الأهم، ازاي تتحول من موظف لصانع قيمة مستقل؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI. من الوظيفة إلى القيمة، متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نفهم التحول الأساسي بشكل أعمق. زمان الوظيفة كانت هي المصدر الرئيسي للدخل، تبادل واضح، وقت مقابل فلوس، مجهود مقابل استقرار. وكان في معادلة شبه ثابتة، كل ما تشتغل أكتر تكسب أكتر. لكن مع دخول ASI في الصورة، المعادلة دي بدأت تتفكك، مش فجأة لكن تدريجيا وبهدوء، لأن الأنظمة الذكية بقت قادرة تنفذ نفس المهام بسرعة أعلى وبدقة شبه كاملة ومن غير توقف أو إجهاد. وخلى فكرة بيع الوقت تفقد قيمتها الاستراتيجية، لأن الوقت البشري بقى محدود ومكلف وأقل كفاءة مقارنة بالأنظمة المؤتمتة. وهنا ظهر نموذج جديد، Value Creation Model. القيمة بقت في النتيجة مش في المدة. يعني مش مهم اشتغلت كام ساعة، المهم قدمت ايه فعلا. هل حليت مشكلة؟ هل بنيت نظام يوفر وقت أو فلوس؟ هل أضفت تأثير قابل للقياس؟ وده بيغير طريقة التفكير بالكامل. بدل ما تسأل أشتغل فين، بتبدأ تسأل أضيف قيمة إزاي. كمان الذكاء بقى أداة تضخيم، يعني شخص واحد ممكن ينتج قيمة كانت محتاجة فريق كامل زمان، وده بيدي ميزة ضخمة للي يعرف يستخدم الأدوات صح. لكن في نفس الوقت بيقلل الاعتماد على الوظائف التقليدية، وده التحول الحقيقي من شخص بيبيع وقته لشخص بيصمم قيمة، ومن موظف بينفذ لصانع تأثير بيقود. نموذج العمل الجديد. خلينا نبص على شكل العمل الجديد بشكل واضح. احنا داخلين على نموذج مرن جدا، مش ثابت، مش مربوط بمكتب ولا بساعات محددة ولا حتى بدولة واحدة. العمل بقى قائم على بروجيكتس ومهام واضحة تنفذها بكفاءة وتاخد مقابل مباشر. وده بيفتح باب ضخم للاستقلالية، لكن كمان بيحمل مسؤولية أكبر، لأن مفيش أمان تقليدي، مفيش مرتب ثابت آخر الشهر. لكن في المقابل في فرص غير محدودة. اللي يفهم قواعد اللعبة الجديدة يقدر يشتغل مع أكتر من جهة في نفس الوقت ومن أي مكان باستخدام أدوات ال AI، وده بيضاعف إنتاجيته بشكل غير مسبوق، لأن الذكاء بيساعده ينفذ أسرع ويفكر أعمق ويقدم حلول بجودة عالية. وده بيخلق نوع جديد من العاملين، مش موظفين لكن اوبريتورز للذكاء، ناس بتدير الأنظمة وتستخدمها علشان تنتج قيمة مش بتنفذ أوامر. كمان الدخل بقى مرتبط بالنتائج مش بالوقت، يعني ممكن تشتغل أقل لكن تكسب أكتر لو القيمة اللي بتقدمها عالية. وده بيغير مفهوم الشغل نفسه من التزام يومي إلى منظومة إنتاج مرنة. لكن هنا التحدي الحقيقي إنك تكون قادر تدير نفسك وتحدد أولوياتك وتطور مهاراتك باستمرار، لأن السوق بيتغير بسرعة واللي مش بيتعلم بيخرج من المعادلة. وده يخلينا نفهم إن الحرية في النموذج ده مش سهلة، لكنها قوية جدا للي مستعد لها. القيمة الجديدة، هل أنت في المعادلة؟ السؤال الحقيقي هنا، أنت مكانك فين؟ هل أنت منفذ ولا مفكر ولا مصمم للمنظومة كلها؟ في عصر ال ASI القيمة مش في التنفيذ، لأن التنفيذ بقى أرخص وأسرع وأسهل، لكن القيمة الحقيقية في التوجيه.
إنك تعرف تسأل السؤال الصح وتحدد المشكلة بدقة وتستخدم الذكاء كأداة حل. وده فرق جوهري جدا بين واحد بيشتغل وواحد بيقود الشغل. اللي يعرف يحدد الاتجاه هو اللي بيمتلك القيمة، مش اللي بينفذ التفاصيل. كمان المهارات المطلوبة اتغيرت، مش مجرد سكيل واحدة، لكن منظومة مهارات، تفكير استراتيجي، فهم للأنظمة، وقدرة على الربط بين المجالات، وسرعة في التعلم. لأن السوق بيتغير بسرعة غير مسبوقة، وده بيخلي فكرة التخصص الثابت تبقى مخاطرة. لأن المهارة ليها عمر افتراضي، وكل ما ASI بيتطور العمر ده بيقصر أكتر. يعني اللي بتتعلمه النهاردة ممكن يحتاج تحديث بعد شهور مش سنين. وده بيخلي التعلم المستمر مش اختيار لكن ضرورة. والقيمة هنا مش في اللي تعرفه، لكن في قدرتك تتعلم الجديد بسرعة وتطبقه وتحول المعرفة لنتيجة. وده اللي يحدد موقعك في المعادلة، مش شهادتك ولا وظيفتك، لكن قدرتك على التحول والتكيف واستخدام الذكاء لصالحك. وهنا السؤال الحقيقي، انت بتستخدم الذكاء ولا الذكاء هو اللي بيحدد مكانك؟ قصة موظف قرر يخرج من النظام. خليني أحكي لك مثال واقعي قريب جدا. شخص كان شغال في وظيفة تقليدية، روتين يومي متكرر، مواعيد ثابتة، دخل مستقر، لكن ضغط مستمر وشعور إن الوقت بيضيع من غير نمو حقيقي. في يوم بدأ يسمع عن أدوات AI. قرر يجرب. في الأول استخدمها في مهام بسيطة، تنظيم، كتابة، تحليل، لكن لاحظ حاجة مهمة جدا، إن شغله بقى أسرع وأدق بجودة أعلى. اللي كان بياخد ساعات بقى بيخلص في دقايق. وده فتح عينه على فكرة جديدة، إن المشكلة مش في الشغل نفسه لكن في الطريقة. فبدأ يتعلم أكتر ويجرب أكتر ويبني مهارات جديدة لحد ما وصل لمرحلة بقى قادر يقدم نفس القيمة لكن بشكل مستقل من غير ما يكون مربوط بوظيفة. خد القرار الصعب وساب الشغل التقليدي وبدأ يشتغل فريلانس، يقدم خدمات مبنية على استخدام الذكاء. في البداية كان فيه خوف وعدم وضوح، لكن مع الوقت بدأ يشوف نتائج حقيقية. دخله زاد مش لأنه بيشتغل أكتر، لكن لأنه بقى يقدم قيمة أعلى، ووقته بقى تحت السيطرة مش العكس. وده خلاه يفهم الحقيقة، إن الأمان الحقيقي كان وهم نسبي، وإن الحرية الجديدة محتاجة شجاعة لكن بتدي عائد أكبر. وده الفرق الحقيقي بين شخص جوه النظام بيتحكم فيه وشخص خرج منه وبدأ يصمم نظامه بنفسه. والسؤال ليك، أنت في أي جانب؟ الخلاصة، الوظيفة مش هتختفي لكن هتفقد مركزها. القيمة الحقيقية بقت في قدرتك على استخدام الذكاء وبناء تأثير حقيقي. السؤال مش هتشتغل فين، السؤال هتضيف قيمة ازاي. وسؤالي ليكم يا شباب، لو الوظيفة التقليدية اختفت، انت شايف نفسك هتعمل ايه؟ هتفضل تدور على امان ولا هتبدأ تبني قيمة بنفسك؟ لو مهتم تعرف اكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك او استفسارك في الكومنت واكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في اول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقة الجاية والسابقة على يوتيوب. اشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.